شو الاخبار؟ انا لمين مشتاق؟ مين الحمادات اللي مكسرين الدنيا؟ البرنامج مكسر الدنيا. عم جرب اتواضع ما عم بقدر. غريب. اخر live جبنا امه للعيد. لا والله عادي. خلص بقى يعني عرض عادي. انا اسف، بدي اعتذر منكم خيي، ما كان قصدي، انه عم جرب كون على طبيعتي بنفس الوقت ما جرب ما اجيب العيد، بس طبيعتي هي عيد. عيد طبيعتي هي. عيد عيد، طبيعتي هي عيد. حاببنا هالفترة شكلك، انه ليه ما بدي احبكم؟ يقبرني ربكم، قلت لكم مكسرين الدنيا، شو ما بعمل بتكسروا الدنيا. طلعت انا مش موهوب، طلعتوا انتم بس هيك جمهور خطير. خلص ما تزعل، انا موهوب. هو ما تزعل، موهوب خي، موهوب، انا موهوب منيح بقطع. عادي. ايه يمكن اذا بشد حيلي شوي شو ممكن يصير؟ لا لا ما بصير. لا، شامي وكذا. واخبار وحركات مالك فيهم هدول. شامي فوت اسمع غنيتي، يلا سمعنا. اشتقنا لك، انا كثير اشتقت لكم. لو مو مكسرين الدنيا ما بتحبنا؟ لا صراحة كسروا الدنيا بحبكم. بلا بحبهم بحبهم، خلص خيي بلا شاور، بحبكم بحبكم بكل الاحوال، بتعرفوا انتوا ما في داعي هذا السؤال. عبود اذا سجلت بتبرم لي الكرسي بغني اغنيتك. ايه ليه اوقاتك صايرة غلط؟ ما انا لانه حياتي بدك كتير لتصير مثل الشامي، بعمرك انا حسانه بعمرك. بس اذا بفوت هلا على يوتيوب بنزل غنية بحط شوية auto-tune وبزت لي شي 10 مليون Google Ads، بصير بجيب ارقام مثل الشامي، سهلة، بكلفني 10000 دولار. شو هيك؟ شفت؟ بجيب 100 مليون، انا بكب 30000 دولار بجيب 100 مليون fake، بصير مثل الشام. اسهل شيء بالحياة، بدها كتير يعني. فكر بلش اعملها انا. تصير فنان؟ انا فاهم وقفت. هي وقفت عليك، عمل فنان وخلصنا. تعال مصري كل كشري، ده انا والله بتشرف. ماني مصدق لتخلص الحرب وتروق شوي الاوضاع واطلع على مصر اعمل لكم حفلة تكسر الدنيا. عمل غنية تشبه الاغاني المصرية شوي. يا ناسيني خل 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 خل. مش حغني. شفت شي مرة قلبي على قلبك وبلاي مرة دق؟ شفت شي مرة طلبت القرب مني وقلت لك لا؟ يقبرني جمال القطة اللي طالبة القرب وبس. جربت قرب من قلبك مرة ولقيته فورا حس. بيقدر. ما بقدر، لا ما انا عم بشتغلهم مشانهم. اذا غنيت لهم هلا ولا على يوتيوب شو الفرق؟ ما هن كرمالهم. شوف صار لي فترة عم بشتغل اغاني كرمالكم مش كرمالي. كنت تحترموا هالحالة. المفروض انه انا عم بشتغل اغاني كرمالكم مش كرمالي، بتشدوا حيلكم عليهم. انا بدي اشتغل اغاني كرمالي دايما دموع، خزان حزان. شو اسم امك؟ هاي شو عم جيب ست الامهات؟ لا يا يا حبيب، شو يعني اذا ضايع بين 14000 ما بلقطك؟ ما عصبت عليهم كتير؟ لا. جيبه جيبه بشرفك. تعال هون، تعال تعال سلم، تعال يلعن امك. هاتوا هاتوا ولا حباب يقبرني قلبك انا. سلم سلم، خلص لا تعب لا تعب لا تعب. سلم سلم، قل لهم هاي، قل لهم هاي. عض، اذا انت زلمه بتعض. يلا عض عض عض. ماله زلمة. انت زلمة مالك زلمة. من خدي، انت زلمة مالك زلمة. لحظة بس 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 سبات، عم خبر، عم لك سبات. خلص بقى، خلص استسلم. يا زلمة، ليك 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 بده يعضني. ليك ليك ليك، ولا ولا انت هيك صاير، انت هيك صاير. هاي بيقولوا عم عنف الحيوانات. عم عنف لك حيوانك الخاص. فعلا انك حيوان. شو نظرة البراءة هاي؟ ايه ايه حيوان، انت زلمة حيوان. أبضاي أبضاي. عامل عنتور ملوخية، ايه عنتور اكلناه وصلنا شهر ونص. والله طيب كان. لحمه مالح. لا لا عنتور عايش احسن مني ومنكم. عم بقرقط بزر بس. ولا كلب منو؟ كلب اليان. ليش مسباتي؟ هيك بتجي، هيك بتجي شكلها كلاب الموزعين. سبهم كلهم. لا لا. كلاب الموزعين. كلاب الموزعين. كلاب الموزعين، كلاب الموزعين هيك بيجي شكله. يا ازعر انت يا ازعر. ضب لسانك، ضبه ضبه لسانك، ضبه ضبه ضبه. يا الله يا زي ما ابرق، يا ابرق انت بريء، انت بريء. عض، يلا عض، ورجينا انك تعض. فهمت. Bye bye. لا يا ابو الرون انا ما قصدي والله، انا قصدي كلاب الموزعين. شو سر هال مش نفسها؟ عمودي ازاي طبعا. لا يا خيي، هذيك الموزعين كلاب، انا عم بقول كلاب الموزعين. انا صرت عم خاف من الخبر العاجل. خبر عاجل الشامي يقول كذا في ال live تبعه، بيكون قطفوا الكباية من راس الماعون. يا جماعة أنا ما بعرف إنه أنا بكون عم حاكي 15,000 إنسان، بس بعتبرهم عائلتي ورفقاتي، بس إنه بكون أنا وحياة الميمة عم بحكي بعفوية، ما قصدي. هذا الخبر العاجل و طلعونا منه. أنا بس بدي أعمل خبر عاجل بخبركم على إكس، خبر عاجل. حمودة هتيجي مصر؟ أكيد هاجي مصر. شو مكتوب على طاقيتك؟ حب وحنان. حب وحنان. هلا رح تجي على عمان ان شاء الله يا رب. يا اخي وحشني يا حمودة، يقبرني ربك. حبيبي يا وليدو، شو صار بالساعة مع الحمادات؟ لا لما هي دخيلة على الحمادات، بعتينا الأعداء بيناتنا قاعدة. الحمادة لما قيس تقول بدها ياني وبعدين تختار داليا. عايش هون بس. لا بس بحبها كتير، صوتها قد الكون، صوتها قد الدنيا. لما تعقد. عملنا حفلة بالجزائر، بتشرف حفلة بالجزائر بإذن الله، بس تنتهي الحرب وتهدى الأوضاع شوي. طالع على تونس، طالع على الجزائر، عندي شي بليبيا وبالمغرب إن شاء الله. جهزوا حالكم، المغرب ومصر طبعا، استراليا إن شاء الله، أوروبا، هولندا، ألمانيا، سويد، سويسرا. دخلك كانوا عم يحكوا بسويسرا. شو كمان عندنا حفلات؟ ذكرني ذكرني. مغرب. Okay، شو كمان؟ في tour اوروبا. Tour اوروبا. ايه عنا عنا كثير. حبيبي يا بهاء برني ربك. شو شعورك وانت اصغر مدرب صوت بالتاريخ؟ مبسوط كثير، كتر خير الله، الحمد لله على نعمة النجاح. أول سنة كان عندنا نجاح مختلف، ثاني سنة كان عندنا جينيس، ثالث سنة كسرنا رقم قياسي جديد مع مليار استماع. صرنا 4 سنين ترند 1 بالعالم العربي وبالشرق الأوسط. وكل اللي بيهمني هو إنه أنتم تكونوا مبسوطين، لأنه قلت لكم 100 مرة إنه كل هي أشياء شرفية بيتشرف فيها الإنسان، بس بالنهاية كل أهمية هذا الشيء هو أنتم. بلا ما تكونوا أنتم مبسوطين وعم تسمعوا موسيقى حلوة، ليه مو مبسوط كتير كتير؟ لابس كتير؟ لأنه أنا drama queen، ما بيعجبني العجب. ثواني شوي، okay. رح يكون في غنية جديدة للشامي، رح يكون في ألبوم للشامي من كل الأنواع وكل الألوان، لأنه أنا بهي المرحلة بيهمني للاستمرارية التنوع أكثر من فكرة، يعني تركيزي بالمرحلة الجاية هو، لأنه حكيتها باللايفات الماضية إنه بس تنجح غنية، قد ما نحن عنا السوق عنده نقص بالثقة بنفسه، بصيروا كلياتهم بيعملوا نفس نوع الغنية. يعني ضرب القطقفتي فالسوق كله قطقفتي خلص. فوين بيكون الخطورة والذكاء بنفس الوقت والحنكة؟ هو انك تضلك مستمر بأنماط جديدة ولا ما فقع القطقفتي، مش مشكلة، المهم انه انت عم تتطور وتغير وعم تقدم للجمهور شيء فيه احترام لإلهم، مش انه تجاري. يا جماعة صرنا 3 سنين من لما فقعت يا ليلى يا العين لهلا نحن عم نسمع نفس الشيء. ابوس ايديكم وقفوا. Can you speak Kurdish؟ ايه شوي. فرجينا شعرك، ماني مزبطة. عيدي زيارتك لكردستان، تشرف. كنا عم جهز غنية كردية بالمناسبة من فترة، ما بعرف قديش حتزبط، بعدني عم جرب غني بالكردي. ما عندك مشكلة حدا يمشي بنمطك؟ لا، حتى لو كان عندي مشكلة شو حيأثر؟ كل عمر الطيخ هيك بيفقع شي الكل بقلده، مش حتصير على ايامي يعني، مش حيتغير هالشي على ايامي، هي سر الحياة يعني. بالنهاية أنا مبسوط بمحبة العالم اللي استمرت، الغنية بتروح وبتجي. مثل المادة، وهي وقود للاستمرار، بس هي مش السر تبع الاستمرار. سر الاستمرار هو الشخص وعلاقته بجمهوره، هي أهم شي بالحياة. أوصف حماداتك بكلمة. بزعران، مشكلجية، بدهم مشكلة من الله يعلقونا مع العالم. اشتقنا لك وانا اشتقت لكم كثير، برني ربكم. للموت لك يقبرني ربكم. شو هاي البلد؟ خلاص هلا نشوف. أنا كتير متفائل الفترة الجاية، كتير كتير متفائل. جدا. يلا كنت فايت على الاستوديو اشتغل، وبركي اليوم بسمعكم شيء. بحبكم كثير وبرني ربكم، ميرسي على دعمكم. لولاكم ما بتصير ولا ربع هي الضجة. بحبكم كثير، تضلكم بألف خير. وجهدكم مفاجآت كثير حلوة، والله محضر لكم اشياء حلوة. Bye.